السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جايب لكم حبايبي طريقة جديدة، وهي كيفية تكنيك على أي شبكة بدون برنامج، مضمونة 100%. أول شي، أول طريقة، احنا نطب على التطبيقات، نطب على الضبط، نطب على الواي فاي. شوفوا هسه، شوفوا هاي الشبكة، أنا شبكة لا أعرفها لا تعرفني. طب على الإضافة. هسه انت شفت اي اسم مال شبكة وتريد تكنك عليه، ايش راح تسوي؟ تكتب اسم الشبكة بالضبط، نكتبه اسم الشبكة. نكتبه، شوفوا هسه احنا كملنا كتابة الشبكة. وراها شوف تكتب الحماية ويبي، نكتب الحماية ويبي. كلمة المرور تكتبها admin admin. تعطي عرض خيارات المتقدمة، اعدادات ال IP تعطيه ثابت، تعطيه عنوان ال IP تكتبه 192.168.1.5، تعطيه توصيل. مثل ما تشوفون حبايبي هو كنك. وما تنسون تسوون like للفيديو واشتراك بقناتي على مود تصلكم كل شي اول باول. انا اسمي بكر الجبوري من الحلة.